السلام عليكم. الاسم ديالي حفل يحيى، سن 24 سنه، étudiant في كليه العلوم والتقنيه مدينه بني ملال، filière TQPA, technologie qualité de produits agroalimentaires. Je suis le fondateur et le gérant de l'entreprise Olitizan. Olitizan هي واحد المقاوله ناشئه كتقوم بتصنيع المكملات الغذائيه اباز ديال لي فوي دوليفي. ومن بين هاد المنتوجات اللي عندنا Olitizan، التيزان هي واحد المنتوج اللي هو عباره عن تيزان اباز ديال لي فوي دوليفي الناس اللي كيعانيو من داء السكري وارتفاع الضغط الدموي. هذا المشروع هو لوغيا ديال اناكتوس اف اس تي بملال، هي واحد الاورغانيزاسيون غوفرنمونطال. جاتنا ليدي عن طريق الخرجات الميدانيه اللي كنقوموا بها على مستوى ديال لا ريجيون بني ملال. كيف ما كتعرفوا مدينه بني ملال هي واحد المنطقه غنيه بشجر الزيتون، ولاحظنا انه في فصل ديال الجني ديال الزيتون كنلاحظوا انه كيستعملوا بزاف الزيتون، ولكن كيبقاو راقي الزيتون غير كيضيعوا، يعني مارجيناليزي في كور ديال ليكستراكسيون. الوغ جاتنا الفكره بوركوا با اننا نستغلوا هاد ورق الزيتون لشي حاجه اللي هي مهمه، ودرنا دي ريشيرش بيبليوغرافيك. لقينا ان ورق الزيتون هما عندهم فوائد طبيعيه وصحيه جيده على الصحه. من بين هذه الفوائد الناس اللي كيعانيو من داء السكري، وكذلك الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط الدموي. فلهذا قررنا باش نصايبوا دي تيزان ناتوريل، يعني ما كنزيدوش مواد حافظه ولا مواد كيميائيه باش نصايبوا هاد لي تيزان هادو او كور ديال البروسيسوس ديال الفابريكاسيون ديالنا كامل ديال المنتوج. البروميي برودوي عندنا هو هذا، هو دي انفيزيون 100% à base ديال لي فوي دوليفي. يعني في هذا البرودوي خلينا لو كونسوماتور لو شوا انه يصايب اما اون ديكوكسيون ou bien une infusion على حسب لو شوا ديالو، ويمكن ليه هو ياميليوري لو غو على حسب لو غو اللي كيعجبو هو. هذا هو البرودوي الاولاني. هذا البرودوي كيفاش كيتصايب؟ الوغ كنحاولوا في لا بيريود ديال الجني ديال الزيتون، هذوك الوراق ديال الزيتون اللي كيسون مارجيناليزي ولا اللي كيطيحوا في وقت ديال ليكستراكسيون، حنا كنحاولوا هذوك الوراقي كنشدوهم وكندير لهم واحد لو بروسيس اللي هو سيانتيفيك باش نغارديو داك لاسبي ميديسينال ديالهم. باش كنصايبوا هاد التيزان كنقوموا اول حاجه بلا كوليكت ديالهم، كيتبعهم واحد لو تريتمون ديال لو لافاج اي بليزيور تريتمون اخرين، وفي الاخر كنقوموا بلا ستيريليزاسيون بالتعقيم ديالهم عاش كندوزو نوضعوهم في لومبالاج. كيف ما قلت لكم البرودوي الثاني اللي هو قلت لكم هو البلو براتيك. هاد البرودوي سون دي ساشي كيف ما قلتوا معايا، ساشي باز ديال لي فوي دوليفي، ولكن هادو زايدين فيهم واحد لوبسيون اخرى هو اروماتيزي، يعني فيهم لو غو ديال اما لويزا ولا لو غو ديال لو فان، يعني حسب لو شوا. بلو براتيك على هادو بالنسبه للناس اللي خدامين بحال هكا في بيرو ولا في الخدمه ما كيسايش باش يصايب اون ديكوكسيون ولا بيان انفيزيون، كيقدر يستعمل هاد لي ساشي كيوضعهم جوست في الكاس ديالو ويكب لهم ماء ساخن ويكونسومي لانفيزيون ديالو. Olitizan كنشوفوها في المستقبل ان شاء الله واحد الشركه اللي هي ناشئه في الدومين رائده في الدومين فيتوثيرابوتيك سيرتو في لي بلانت ميديسينال. ديسي لو موا جوان غادي نقوموا بتسويق لهذا المنتوج الجديد اللي خرجنا، اللي هما دي ساشي ا باز ديال لي فوي دوليفي اروماتيزي بلا فيرفين و بلو فاني. La participation de le projet fait les grands salons, par exemple la COP22 maintenant le SIAM، هي واحد فرصة بالنسبة لنا باش نتعرفوا au niveau national و pourquoi pas au niveau international، حيت parfois كنتلاقاو مع des gens des bailleurs de fonds des investisseurs اللي كيبغيو يعاونوك بدون مقابل، وكاين فيهم اللي كيبغي يعاونك بمقابل مي avec plaisir pourquoi pas، باش اميليوريو المستوى ديال هاد المقاوله، ويكون عندها واحد لامباكت كبير في السوق المغربي.